شحال هو محطوط عندي وما عمري ما خدمت به حتى لهاد العام. هذا كتاب ديال المعمول كيعطي شكيلات رائعين. وهذا هو شكل صافي. من بعد كندخلوها للفران، ما كاملاش 35 دقيقة على حسب ما تحمر معنا، عينكم ميزانكم. شكيلات رائعين الصراحة. وهذا هو الشكل ديالها التالي من بعد ما كل واحد وشنو باش ما بغيتي تعمريها. انا درت شي وحدين بال confiture، شي وحدين بالشوكولاته الابيض. الزواق تيبقى اختياري. وتنتمنى تنال اعجابكم، وشاركت معكم الصراحة واحد النسمه عاطياها في الدار ما شاء الله بداك ديال الكراميل. مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحة.